السلام عليكم. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. سلام حبوباتي، كي دايرين؟ بخير. كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين مع شي برد، مع شي شتيوة؟ ايوا الحمد لله. شكرا لكم جميع الاخوات اللي عيطوا ليا وكاع اللي سولوا عليا فين غبرت انت يا فوزيه، وفين غبرتي علينا؟ انا اختي انا رجعت لكم ان شاء الله بحويجات زوينين وباشياء زوينه ان شاء الله. قبل ما ندالك لاول مره كتشوف قناتي نتمنى تضغط لي الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسونيش في اللايك والتعليق الزوينه والهلا يخطيكم عليا ان شاء الله باش يطلعوا على فيديو. الاخوات اخرين ما عليكم الا ديروا واحد البصيمه وبصيمه كذلك لهاد لا فيديو الزوين. ان شاء الله نحط لكم هاد لاطاقت اللي بالمذاق ديال الحامض وكتجي بنينه بنينه. دابا الموسم ديال الحامض ندوزو المقادير مباشره اخواتي، والطريقه في نفس الوقت كتجي واعره البنات. كناخذوا يعني 5 لي ساشي ديال، انا خديت 2 ديال جولدن و3 ديال صابلي ديال درهم. 2 ديال جولدن ديال 2 دراهم، وصابلي ديال درهم خديت فيه 3 كيف كتشوفوا معايا، مع واحد 3 المعالق كبار ديال الزبده اللي كيكونوا عامرين مزيان. 2 ساشيات ديال نيدو اولا حليب غبره. انا حيت ما عندي طارو خديت عبرته. عندي كاس لاروب ديال عصير الحامض ونص كاس حتى الكاس لاروب ديال السنيده، ومع على حسب الذوق ديالكم باش ما تجيكمش حامضه بزاف ديروا كاس لاروب حتى الكاس. يعني انا درت كاس لاروب ولا نص كاس اللي ما كيبغوش الحلاوه بزاف، والقشور ديال الحامض هادشي اللي غنحتاجو ان شاء الله. وواحد نص كاس ديال المطيب اللي دابا راه المطيب كيطيب. المهم كناخذوا داك الصابلي كي قلت لكم 2 جولدن و3 صابلي. جولدن خديت ديال 2 دراهم 2 وصابلي خديت 3 ديال درهم. باش المهم بغيتو نتوما ديروا 5 الباكيات ديال 5 دراهم ديروها 5 دراهم ديال عفوا ديال 2 دراهم. كل باكيه ديال 2 دراهم خذوا فيها مهم صابلي ديال 2 دراهم خذوا فيه 5. صافي تفهمنا. غادي المهم اللي بغيتو انا المهم خديت هاد العبار اللي قلت لكم انا غنكتبهم لكم في صندوق الوصف. شكرا للبنات اللي عجبهم البغرير وخلاو لي تعليقات زوينين، الله يخطيكم والف شكر لكم. حتى هاد المقادير ان شاء الله راه كان ما كاينش الوقت البنات. المهم غادي نكتبهم لكم حتى هما ان شاء الله في صندوق الوصف. صافي هنا دابت لي الزبده كيف كتشوفوا 3 المعالق كبار اللي تيكونوا عامرين مزيان البنات. كناخذوا داك صابلي وجولدن اللي كنكونوا دقدقناهم في وسط الميكا كيف شفتوا الطريقه موضحه في الصوره. صافي حتى كيدقدق مزيان. بغيتو ديروه في طحانه ديروها صافي. وهنا كنخلطوا بديك الزبده، كنبدا نزيد ديك الزبده وكنبقى نخلط فيه حتى كله يتبسبس بالزبده وكيبدا يتجمع في اليدين ديالنا. طريقه ساهله ماهله ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. وصدقوني البنات دابا الموسم ديال الحامض ان شاء الله غندير لكم مراكز ديال الحماض، غندير لكم حامض المصيار. المهم كل مره غندير لكم حويجات الصراحه كيجي هاد الطاقط واعره كتجي بنينه بالمذاق ديال الحامض كي قلت لكم اخواتي صراحه كيجيو زويونين. صافي هنايا من بعد ما بسبست هذاك الصابلي وجولدن مع الزبده خديت هذا المول. عندي انا كيتهز من الوسط، يعني بغيتو ديروا اي مول اللي بغيتو نتوما البنات ممكن ديروه. صافي وكنبدا نلبس هذاك الصابلي ديالي مع المول حتى هو كنقادوه من التحت وكذلك في الجوانب كنطلعوا واحد شويه واحد 2 سنتيم ديال من الجوانب كلها حتى كتقاد. ممكن شفتوا معايا غير بالمعلقه راه دغيا كيتقاد. غادي ندخلو للثلاجه تقريبا واحد ساعتين ديال المكانه، غادي على الاقل خاصو يبقى ساعتين حتى 3 حتى كيشد في راسو مزيان. صافي بالنسبه للحشوه اولا الكريمه اللي غادي نديرو كناخذوا ديك السنيده كي قلت لكم من نص كاس حتى الكاس على حسب الذوق كل اخت. يعني بغيتو ديروا كاس لاروب نص كاس 2 ساشيات ديال حليب غبره. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش العبار من الاحسن خذوا 2 ساشيات ديال حليب غبره. كيف شفتوا معايا حتى انا عندي الطارو عبرته. هنا عندي نص كاس ديال الماء يكون طيب كي كتشوفوا كيكون خارج من السبوله كي كنقولوا نص كاس. انا زدت واحد الجغيمه باش نكمل نص كاس. صافي وكنحاول نطرب هذيك الكريمه مزيان حتى كتطرب. وضروري تخليو داك صابلو الصابلي يشد في راسو البنات باش يجيكم زوين. المهم هاد لاطاغ ما نبقاش نشكر لكم فيها، غادي تجربوها غتعجبكم وغتبقاو دائما ديروها ان شاء الله تعالى. وبالاخص دابا الحامض راه تبارك الله رخيص وموجود في السوق.
صافي كناخذ واحد شويه ديال القشور ديال الحامض، حيت انا عندي الحامض شويه داك الخضر باش ما تجينيش فيه المرونه. خديتها واحد الهزه بيديا اللي هزيت شي شويه صافي وزدت على داك الخليط. وبالنسبه للاخر اللي بقى راه غادي نزين به ان شاء الله. صافي هذيك الكريمه كي كتشوفوا طربتها مزيان مزيان مزيان. زدت داك الحامض حتى هو. ملي كتزيدوا الحامض وكتبقاو طربوا البنات كتلقاو ديك الكريمه سبحان الله العظيم كتشد في راسها كتجمد، يعني كتعود ثقيله. صافي هنايا من بعد ما خلطتها كيف شفتوا معايا غادي نحاول نخويها في هذيك وسط هذاك لاطارت وسط المول كيف شفتوا حبيباتي، ونحاولوا نقادوها بالمعلقه ديالنا. اسهل ما يكون، اسهل ما يكون حبوباتي، وصراحه الله كتطلع فنه فنه فنه. غتجربوها وغادي تعجبكم. بالنسبه لهاد لاطارت راه كتباع غاليه اخواتي في المخابز، يعني ملي كتاخذوا غير طريف صغيور راه غالي في الثمن. من الاحسن توجدوها في الدار ديالكم، علاش لا، وكتطلع بثمن رخيص. يعني الا دزتو من شي مخبازه ولا هذا سولو غادي تلقاوها بثمن غالي البنات الصراحه. ولكن مع اختكم فوزيه ديما البساطه والتاويل والحاجه الرخيصه نصاوبوا بيدينا وتطلع زويونه. صافي هنا كنحاول نقاد هذيك الكريمه كلها في داك المول كي كتقاد. صافي وغندخلها ان شاء الله كذلك تبقى هي كتبغي تبقى في الثلاجه بواحد الوقت يكون طويل. من الاحسن يكون ليله كامله البنات، من الاحسن ديروها بحال هكا في العشيه وتخليوها تبات حتى الغد عاد باش تقولوا يا سلام يا سلام. صافي انا خليتها درتها في المجمد، خليتها حتى شدت في راسها مزيان باش دغيا نسرع لا فيديو نحطو لكم. غادي نحاول ان شاء الله كل نهار نحط لكم فيديو بحال هكا. يعني البارح حتى ديال بغرير، اليوم حطيت لكم هذا. المهم كل نهار نحاول غير تبعوني وشجعوني بالتعليقات ديالكم باللايكات ديالكم. الله يكرم ما كتخلصوش على اخواتي، غير هي كتخلي لا فيديو كثرت اللايكات كيطلع لا فيديو الاخوات اخرين وكيستافدوا حتى هما معانا. صافي هنايا كيف شفتوا راه شدات في راسها الكريمه. قيسوها بصبعكم، الا لقيتو ما كتلصقش في صبعكم عرفوا انها صافي راه وجدات الكريمه. صافي هنا غادي نزيدها بطريفات ديال الحامض دوائر، وغادي ناخذ هذيك القشره ديال الحامض اللي قشرنا، وغادي نحاولوا نقادوها ان شاء الله كيف كان موضح في الصوره ديالي اولا الصوره ديال الفيديو ديالنا حبوباتي. اولا زينوها بالطريقه اللي بغيتو، علاش لا، ديروا الطريقه ديالكم حتى نتومايا وزينوها، يعني كيبقى لكم الاختيار. وصافي ونخليوها حتى تبرد كيف قلت لكم، وقدموها لوليداتكم والعائلات ديالكم. ودابا راه السنه جاي على الابواب، علاش لا ما نديروش بحال الحويجات نفرحوا راسنا ووليداتنا، علاش لا. هذا هو الشكل ديالها، كتجي كتشهي البنات شهوه منها. صافي غادي نقطع لكم ان شاء الله واحد الطرياف وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله تعالى. وما نقولش لكم بنا يا سلام يا سلام يا سلام. عرفتي علاش كنحمسكم البنات باش تحضروها؟ لان والله حتى كتطلع رخيصه مقارنه مع المخبازات، كتطلع رخيصه بزاف. والكريمه كنأكد لكم البنات خصها ضروري تشد في راسها. نتوما قطعها والموس ما لصقاتش فيه الكريمه، يعني الكريمه خصها تبات الليله كامله البنات. انا درتها شويه في المجمد ودغيا بردت ليا، واخا هكاكم على الجو اصلا بارد دغيا بردات. ومن الاحسن ديروها بحال هكا الا كنتم مشهينها بحال هكا وعجباتكم. صوبوها في العشيه وخليوها تبات حتى الغد. الكريمه كنأكد لكم خصها تكون شاده في راسها. هذا هو الشكل النهائي ديالها. هنايا مع شويه الفلاش حيدته باش تبان لكم. هانتوما شفتوا كي دايره، كتجي زوينه زوينه صراحه الله. ودائما كنمشيو على القد الجيب ديالنا، وعلاش لا ما نحرموش راسنا من الحويجات اللي كيكونوا غاليين نوجدوهم في ديورنا وكيطلعوا لنا رخاص وبنان. هذا هو الشكل ديالها حبوباتي الغاليات. شتي الكريمه شاده في راسها كتجي بنينه. نتمنى اخواتي تجربوها. غتلقاو المقادير في صندوق الوصف. خليو ليا اللايك ديالكم، اللي عندهم جوج ديال لي كونط ثلاثه دائما خليو ليا اللايكات ديالكم كتار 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 وتعاليق زوينه، وتحاولوا تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش انا نستافد، والدعوات كذلك علاش لا. الله يحفظ وليداتنا ووليداتكم والله يسهل عليهم في امتحاناتهم ان شاء الله، ووفق وليداتي ووليداتكم ان شاء الله للخير ونشوفهم كي كنتمناو ان شاء الله، والصحيحه للجميع. ما بقى لي الا نقول لكم خليت لكم الراحه ولهنا. تلاقاو في الفيديو الجاي. ما تنساوش البصمه والبارطاج اللي مالا. خليت لكم الراحه ولهنا. كنبغيكم بزاف. السلام عليكم ورحمه الله.